هاشم. اسمع صاحبي، من يوم الانتداب قالوا عنا للدولة اللبنانية تسمع، من ثالث أكبر قارة بالعالم. خضر هاشم، اسمع صاحبي، من يوم الانتداب قالوا عنا استقلنا، بس صار انقلاب لأنه فرط أملنا. اجتياح إسرائيلي زعمة بتخون بلادها، بنسى أسكر بتوقيتي بفتكر حرية بأبعادها. انفجار الأشرفية كان بداية المخطط، أنظمة إرهابية بدهم طوايف تتشتت. سني شيعي مسيحي علوي أو كنت درسي، طرابلس بقلب جنوب والجبل بجبل محسن. الصليب شعار الجامع بكنيسة صور قرآن، بعرف إلهي سامع لو نسيت صوت الجدران. ضد الطائفية بلد شمس وما بتشرق، بدي احرق الهوية لشوف كيف بدها تفرق. انفجاري بوسط بيروت بمناطق شبه علمية، صرنا جاهزين نموت لنرحب بالإرهابية. صارت لعبة أكبر منا وراء دايما خسرانة، بتشوفني واحد غنى لأني بلا حصانة. تاريخ محروق من فيكن همه هالوطن، شعبنا مسروق والأحكى إنه عالعلن. بدي غني مجبور بدها توصل هالرسالة، بتحدى أكبر مسؤول شبهته بأوضح وسالة. تاريخ محروق من فيكن همه هالوطن، شعبنا مسروق والأحكى إنه عالعلن. بدي غني مجبور بدها توصل هالرسالة، بتحدى أكبر مسؤول شبهته بأوضح وسالة. كرهتوني بالأديان، كرهت اعترف بديني، شكيت اني انسان يا دولة شو بدك فيني. ارقامنا بتزيد بلان وزعيم قاعد على الكرسي، شعب اخرس شو ماله من جوعي ابعد درسي. بالقمار خسرت الوطن ما حدا جاب القسام، ضيعتوا معنا الامل حرقتوا تاريخ لبنان. تاريخ الانتصار اللي كنا نرفع فيه راسنا، حكمكن جبار للارض وطيتوا راسنا. وطني موجوع علي محمد يا يسوع، صوتي منه مسموع مثل الباكي بلا دموع. ثوراتهم هن بالدم على حروفي دمار شامل، حملتوا الشعب هم قطعتوا ايدان العامل. ما بدي كهربا ولا مي، ما بدي علم اولادي، بدي انستر بالفي رجعولي كرامة بلادي. ابادة فتوا على العالم حتى الارز بكي الدم، كلماتي بدها تتصادم دوتونا معنا السم. فول خطوط التماس انا بعرف ارسم حدود، الزعامة إلها رياس. الله يرحم ايام جدودي، يرحم كل شهيد محمد علي وملاك، بعده العدد عم بيزيد وماريا صارت ملاك. السيادة عم تلعب فينا الضربة مثل إبرة البنج، نحن سقفنا مشينا لصرنا بلعبة شطرنج. كيف ما بدهم بيحركونا يا سنة قوس الشيعة، شربوا بدمنا جوعونا يا دول العالم سيحة. تاريخ محروق من فيكن همه هالوطن، شعبنا مسروق والأحكى إنه عالعلن. بدي غني مجبور بدها توصل هالرسالة، بتحدى أكبر مسؤول شبهته بأوضح وسالة. تاريخ محروق من فيكن همه هالوطن، شعبنا مسروق والأحكى إنه عالعلن. بدي غني مجبور بدها توصل هالرسالة، بتحدى أكبر مسؤول شبهته بأوضح وسالة. يا دولة أنا شيوعي خبرتي أعمل ثورات، يا دولة أنا شيعي ما بكتسب بالأحباط، يا دولة أنا سني عبنادي بالله أكبر، يا دولة أنا مسيحي بقوة يسوع بكبر. بفتخر إني علوي قوتي بتصبر على البرق، بحفر بدمي علي للغنية تسلسل الشرق. كبوا موهبتي ببحر غنت لبتاشر بالدم، فرط التاريخ عالصخر ليوم بلكي بيهتم. صرنا صفر بالقهر والأمر بيحرق جمر، جبنا الستر من جبر ما نشوف ولا يوم قتل. اختصروا قتل أطفال تاريخ منطخ بالدم، ما عم بعطيكم أمثال بس صار البلد مكب. فجروني اقتلوني لو صارت أجناب العالي، لبنان بيحسدوني والموت عندي كرامة. رئيس الجمهورية اجر كرسي باستحكار، انشروا هالغنية هيدي برقية مش استنكار. صاحبي ايه يابا 2014 قلت لك عن جديد، خلوا التاريخ يكتب تاريخ محروق. خضر هاشم يابا، اسمع صاحبي. تاريخ محروق من فيكن همه هالوطن، شعبنا مسروق والأحكى إنه عالعلن. بدي غني مجبور بدها توصل هالرسالة، بتحدى أكبر مسؤول شبهته بأوضح وسالة. تاريخ محروق من فيكن همه هالوطن، شعبنا مسروق والأحكى إنه عالعلن. بدي غني مجبور بدها توصل هالرسالة، بتحدى أكبر مسؤول شبهته بالعالم. خضر هاشم، اسمع صاحبي، من يوم الانتداب قالوا عنا استقلنا، بس صار انقلاب لانه فرط املنا. اجتياح اسرائيلي زعمة بتخون بلادها، بنسى اسكر بتوقيتي بفتكر حرية بابعادها. انفجار الاشرفية كان بداية المخطط، انظمة. اللي بدهم طوايف تتشتت، سني شيعي مسيحي علوي او كنت درسي، طرابلس بقلب جنوب والجبل بجبل محسن، الصليب شعار الجامع بكنيسة صور قرآن، بعرف إلهي سامع لو نسيت صوت الجدران، ضد الطائفية بلد شمسه ما بتشرق، بدي احرق الهوية لشوف كيف بدها تفرق، انفجار بوسط بيروت بمناطق شبه علمية، صرنا جاهزين نموت لنرحب بالإرهابية، صارت لعبة أكبر منا وراء دايما خسرانة، بتشوفني واحد غنى لأني بلا حصانة، تاريخ محروق من فيكن همه هالوطن، شعبنا مسروق والأحكر إنه عالعلن، بدي غني مجبور بدها توصل هالرسالة، بتحدى أكبر مسؤول شبهته بأوطى حسالة، تاريخ محروق من فيكن همه هالوطن، شعبنا مسروق والأحكر إنه عالعلن، بدي غني مجبور بدها توصل هالرسالة، بتحدى أكبر مسؤول شبهته بأوطى حسالة، كرهتوني بالأديان كرهت اعترف بديني، شكيت اني انسان يا دولة شو بدك فيني، ارقامنا بتزيد بليل وزعيم قاعد على الكرسي، شعب اخرق.